صحيح. دوك الان مع المقدمه الانترودكسيون واش راح نقولوا في لا كونفيونس ان سوا. اسمعوني مليح. كيف ستكون بعد نهايه هذه الدوره؟ كيف ستكونين بعد نهايه هذه الدوره؟ سبوز سيت كيستيون كي بيرتينونت. ربما اهم مبدا ستتعلمونه معي هو إن ما تتدرب عليه سيشكل جزءا من شخصيتك. إن ما تتدرب عليه سيشكل جزءا من شخصيتك. لقد قضى معظم الناس والله المقدمة تذهب باللغة العربية في شحال تلوموني شنو بعد نرجع للموت تاعي الجيريان. لقد قضى معظم الناس حياتهم وهم يمنعون أنفسهم من الوصول إلى ما يريدون. بعد ذلك يلومون أنفسهم على إخفاقهم في مساعيهم. لقد أصبحوا خبراء في التصرف بصورة سلبية، ثم يبررون فشلهم لأنفسهم عن طريق إقناع أنفسهم بأنهم يعانون من عيب أو نقص أو خلل ما. عجبتها كيف تثبت سي بون بعد الرسالة وصلت. هلا مقدمة ما كاش كونسونطري ركزوا معايا برك. يقنعوا انفسهم لا عندي خلل عندي مشكل لا هكا نبارتيفو هكا تخلقت هكا دابا ما جابوني هكا انا اللي ريت اللي ما كاش منها. لكن الحمد لله علماء النفس خبراء التنمية الذاتية يؤكدون بأن الناس يفشلون لا لأنهم يعانون من خلل أو عيب أو نقص ما، بل يفشلون لأن الفشل جزء من عملية النجاح. فوالا الفشل جزء من عملية النجاح. يعني لازم نفشل باش ننجح. أنا جايك هذه مقدمة باش نعطيك الصورة الإجمالية. لأولئك الذين اعتادوا النجاح لا يعد الفشل مبررا للاستسلام، بل هو وقت للتريث والتعلم مما حدث وإدراك بأننا الآن أكثر استعدادا للنجاح عن أي وقت مضى. إن ميل جيبسون أكثر الجرون وش يقول؟ يقول إن الفشل يطلق على الفشل ميل جيبسون يطلق عليه المصاريف المدرسية. ليفكي سكولير واش راح نديرو في ليكول؟ على بالي جايه سهله. واش راح نديرو في ليكول؟ pour apprendre. Donc le fascisme, c'est des frais scolaires pour apprendre dans la vie. Tu n'arrives pas... شكون اللي فهمها؟ الفشل يقول عليه ميل جيبسون اللي هو المصاريف المدرسيه. حنا علاش نخلصوا المصاريف المدرسيه في ديبي تاع لاني كنروحوا ليكول؟ pour apprendre le savoir. D'accord, à l'école. من الفشل اللي نواجهوه في حياتنا هو كذلك مصاريف مدرسيه، بصح ماشي مدرسيه، مصاريف تاع لافي pour apprendre la vie. فوالا تخي بيان وصلت. فوالا ميل جيبسون يا انا عن نفسي توعنا وتوعهم لازم يكونوا حابسين غير عندنا احنا، لازم يكونوا يونيفرسال عالميين. انا في عصر العولمه الحكمه وين كانت نجيبوها في الصين ولا في الامريكان. وعلى الرغم من وجود الإخفاقات والأخطاء والفشل في طريقك وفي طريقك إلى النجاح موجودين متواجدين دوما كاين إخفاقات وأخطاء وفشل، إلا أنه لا ينبغي أن يكون ذلك سببا يمنعك ويمنعك من البدء والمحاولة. مسافة 1000 ميل الحكمة الصينية تبدأ بخطوة واحدة، ولعل خطوتك وخطوتك الأولى ستبدأها معي. بمجرد أن تنتقل معي لتناول محتوى هذه الدورة
صح كيفاش؟ ننصحك 10 سنين تجربة 9 سنين بروح طيبة وبنفس تواقة وبرغبة مشتعلة وبظن حسن وبثقة كبيرة في الله أولا، ثم في نفسك، ثم في المدرب والبرنامج، وبيقين المتفائل بالنتيجة. كيف ستكوني وكيف ستكون بعد نهاية هذه الدورة؟ وبيقين هي لا ريبونس، وبيقين المتفائل بالنتيجة. جانسيست تحبوا تدوا الفايدة والخير وحياتكم تتبدل، وبيقين المتفائل بالنتيجة في كونفيونس. وإلا علاش جيت عند هذا الكوتش هذا؟ لا دوزيام ريزون اللي ما قلتهاش من قبل، لا بروميير ريزون سيتي كوا؟ جو سوي فيير دي تيمونياج تاع ولاد بلادي، هي وهو ديفيرونت كوش لا سوسيتي cultivé ou pas. La deuxième raison, comme je suis expert dans le développement humain, je sais باللي الآن في هذه اللحظة داخل كل واحد فيكم كاين صوت داخلي ويتكلم. وش راه يقول؟ إذا راه يتكلم بطريقة إيجابية مرحبا وبيقين المتفائل بالنتيجة. إذا راه يتكلم بطريقة سلبية في لو تاع سكتوه يرحم والديكم وقفوه باسكو vous êtes là, ça y est, vous avez payé. Alors faites confiance, soyez optimistes et ou l'évaluation تكون à la fin, mais jouez le jeu. ادخلوا معايا في اللعبة وفي الخدمة. Tiens, réticent, douteux, qu'est-ce qui se passe, tatati, tatata. Ça ne marche pas. اللي هي في الباب سي بون. جيت هنايا وريني. ودوك نقول لك ماكارثي واش قال. داك نقول لك واش قال ماكارثي. لوجيكمون يقنعك ماكارثي. دوك يقنعك ماكارثي لو بلو غران سافوار امريكان دون دومين. يقنعك باللي ها؟ افتح الشخصية تاعك وافتح عقلك وتقبل الأفكار الجديدة والجميلة والرائعة. الآن أدعوك أن تتخيل كيف سيصبح شكل حياتك لو كنت تتمتع بأي درجة من درجات الثقة بالنفس. لاحظ نفسك، لاحظ ما يدور حولك. كيف ستصبح هيئتك؟ وكيف ستكون نبرة صوتك؟ وما نوع الأشياء التي ستقولها لنفسك؟ وما الذي تسجله في عقلك؟ واعلم علم اليقين بأن الثقة بالنفس ليست مجرد شعور إيجابي فقط، بل الثقة بالنفس اتجاه عام وأسلوب حياة يقودك إلى النجاح وتحفيز الذات وفتح آفاق جديدة. أذكرك مرة أخرى بأن أهم مبدأ ستتعلمه معي في هذه الدورة هو إن ما تتدرب عليه سيشكل جزءا من شخصيتك، جزء إضافي. كل ما تتدرب جزء إضافي، كل ما تتدرب جزء إضافي. نعطيك مهارات تتدرب عليها جزء إضافي يزين لك شخصيتك، يزيد لك في الميزان، يزيد لك في القيمة ويزيد لك في القدر. Sûrement ils vont le constater.
les autres, ceux qui vivent autour de vous, sûrement ils vont constater, ah, tu as changé, tu as une bonne allure, tu parles aisément. بعض الناس يعتادوا الدخول في حالة من البلادة والخوف والشك والتردد. مع الوقت بدأوا يؤمنون بأنهم عديمي الثقة بالنفس تماما قبل القيام بأي عمل وحتى المحاولة. على النقيض من ذلك، لوبوزي، على النقيض من ذلك الذين اعتادوا النجاح في الحياة يدخلون في حالة عقلية نفسية إيجابية والمبادرة بالفعل، فأصبح عند الناجحين الواثقين الدخول في قبول مخاطرة ريسك، الدخول في مواقف صعبة والخروج منها بنجاح بمثابة العادة الراسخة لديهم. habitude. La confiance en soi, c'est une habitude avant tout. Et après tout, c'est une habitude qu'on peut acquérir et construire et maintenir jusqu'à la fin de nos jours. الناجحين الواثقين خلاص سي بون سا مارش، واش صار لهم؟ السلام الداخلي، لا بي انتيريور. اصبحوا ينعمون بالسلام الداخلي مع انفسهم. لا بي انتيريور او كوم الي كوم الي ديليسيوز. وبمقدورك ان تكون مثله. ما رايكم؟ وبمقدوركم ان تكونوا مثلهم. حطوا يديكم في يديها، التعاونوا معايا بعقولكم وبقلوبكم. ما تخلاش الدوره نتاع يومين وبربي ان شاء الله تخرجوا منا avec la rage de vaincre, avec la rage de vivre, de conquérir ce monde-là qui est à notre portée. لما نعرف قيمتي وقدري. Très bien.